مزمور 11. في الرب لقيت حمايتي، إوا كيفاش كتقولوا ليا هرب للجبال ديالك بحال الطير؟ حيت ها هما المشرارين كيوجدوا القوس، داروا النبلة ديالهم فيه باش يطلقوها في الظلام على الناس اللي قلبهم مزيان. إلا رابوا السيسان أشنو غيدير اللي كيتقى الله؟ الرب راه في الموضع ديالو المقدس، العرش ديال الرب في السماوات، عينيه كتشوف كل شيء ورد البال البنادم. الرب كيجرب اللي كيتقاه، أما المشرار واللي كيبغي الظلم راه كيكرهو. كينزل على المشرارين العافية والكبريت بحال الشتاء، وريح الشرقي هي اللي كيستاهلو. حيت الرب عادل وكيبغي الحق، واللي كيتقى الله غيشوف وجهه.